ازيكم يا معلمين؟ عاملين ايه؟ صباح الفل. اوعى تنسى تعمل لايك وسبسكرايب وكومنت وتفعل زر الجرس وادي في السناب. والله ونصيحة أقسم بالله. معاك أسلحة بتاعتك ما تروحش تلود بتاع ده دروبات خالص. تحطه اللي انت تصطاد بين عليه، ترازي الناس كده. لكن تروح تاخد دروب هتخسر، والله هتخسر. ما تعدلي يا بابا. طبعا اللي انا بعمله ده، هو لو قدامي انا كنت خلاص في الارض ومات الكلام. عايز حتى اكون شايفه، مش هعرف اشوفه من هنا. بص بقى، ننش اللي يجي انا اللي ممكن اتنش، بس قشطه. تمام، ده كلام سعيد برضو، هنقول لأ. طيب ماشي. ما ظبطها، ما ظبطها، اقسم بالله. ايه ده؟ دي تجيب ارتجاج في المخ. ارتجاج ايه ده؟ مات. كان في واحد بيضرب فيا وانا نازل. فين اللي عامل لي فيها خفايه؟ قلبي.
وهتمشي وانا بجري كده. اوعى على التواوى يا. قلبي قلبي. طيب خلينا بس واقفين ثواني لغايه لما نشوف الدايره دي هتقفل في انهي حته. اصحى لا يغفلونا، اصحى. يعني عيش عيشه فل، يعني نموت احنا الكل. تمام تمام قوي. اهو في واحد هنا اهو. اهو نام نام نام. رايح فين؟ ازاي ما تموتش من طلقه واحده اصلا؟ ياه، هي دي بقى الحسره.